Bonjour mes stagiaires, bonjour à tous. On va voir avec vous un cas pratique concernant la comptabilité analytique ou bien la comptabilité de gestion. On va liser l'exercice, puis entamer la correction. L'entreprise faite 6 au 25 boulevard DF Al-Mohamedia fabrique des sacs à dos. Et donc, il snack les sacs à dos. Deux modèles. On a un modèle 1 qu'on appelle le modèle sans tube et avec des tubes, le modèle 2. Le modèle sans tube, pardon, sans tube, il est fabriqué à partir ST, il est fabriqué il est fabriqué à partir de toile. وكيديروه البنات بوليفيل بينما الموديل avec tube إذا كيديروه الدراري pour les garçons qui en plus de la toile fait attention à partir de la toile nécessite du tube en extrude. La fabrication se réalise un seul atelier, ça veut dire le coût de production fait un seul atelier, l'affichage direct, l'affichage indirect, qui assure la coupe et la couture de la toile ainsi que la mode. Il est كل شيء هذا l'atelier. عطينا في 2010 في le mois avril les informations suivantes عطينا le tableau de répartition كنلاحظوا بأن les charges de la comptabilité analytique عامر إذا خصنا نسحبوا النجمة باش نفرقوا ونعمروا لو نومبر دونيتي نوف ولا دونيتي دوف هادشي راه كتفهموه لأن غابتيتي بروميير في الفيديو في ليزيكزيسي بريسيدون. إذا ماتيير بروميير عندنا جينا دو وهادو، ولكن ما تنساوش بأن راه زاد واحد المادة بور لي غارسون nécessite un axe tube. Fais attention. Qui en plus nécessite des tubes هما هادو. إذا جوج. إذا الأول فابريك أبارتي دو لا والثاني فابريك أبارتي زائد اليوتيوب اللي يسمعها اليوتيوب إينوكس 2. رجع الفيديو باش تقراها تعلم. إذا عندنا إيطا دي موفمون دو ستوك دو برودوي عندنا دو ساك ST ça veut dire sans tube و sac AP avec tube هاد le main d'œuvre direct وعندك toutes les sorties sont évaluées par la méthode de coût moyen unitaire pondéré avec le coût de stock initial un jeu نكالكولي le tableau de répartition ونصغر les calculs باش نخرج الريزولتا ديما هادي مطلوبة منك. إذا نسجل 20 وندير ريبونس. هادي أول حاجة ننقلو الطابلو باش نعمروه. أول حاجة faire attention. إذا هو إذا أول حاجة نستخدمو النجمة. النجمة شنو هي؟ قلنا جوج حوايج بأن ادمينستراسيون كتساوي غنعاود غنشوفو فيرتيكالمون عمودي ادمينستراسيون كتساوي 75,000 زائد 0.1 وماشي نتكيو عليهاش ادمينستراسيون. واش ادمينستراسيون فيها اتونسيون؟ لا 10% اونتروتيان. هنا هاجي ادمينستراسيون كتساوي 75 زائد 10 ماشي ادمينستراسيون اونتروتيان. جامي اد كتعطينا اد. إذا نسحبو النظمة الثانية نشوفو اونتروتيان كتساوي 132,000 زائد هي 20% ادمينستراسيون 0.2
ونديرو ادمينستراسيون. فوالا قلنا إذا قلنا اور غناخدو الثانية غناخدو الأولى باش نساليو. هي ادمينستراسيون كتساوي 75,000 ونزيدو عليها 0,1 entretien وتساوي غنعوضو entretien بار سا فالور نديرو 75,000 ونديرو زائد ونفتحو القوس ونعوضو. غنعوضوه هادي هي غنعوضوه نيشان صافي ونسدو القوس. غنشور 75 تبقى 75 مدفومة ونزيدو عليها، ولكن شنشور قبل ما ندير انتروتيان خليني ندير هانتا 0,1. إذا فيه إذا 75 إذا شحال كتجي 13,200 ديرو الحساب. إذا أنشر هادي في هادي زائد 0,02 ونلصق الكلمة ادمينستراسيون نهود من تحت. إذا غندير ادمينستراسيون هادي زائدة تولي ناقص ها لأن نجيبها من هاد الاتجاه كتولي 0,02 ادمينستراسيون ونجمعو الآخرين. يعني عندي 75 أصل 200 هي 200 و 5 3 8 إذا 88 و200 هيا. إذا هادي غنعملوها ادمينستراسيون وباش نعملها واحد ناقص هي 0,98 نعاود 0,98 كتساوي 88 200. هاهو غنديرو ادمينستراسيون كتساوي 88 200 نقسموها على ياش على 0,98 كتساوي 88 200 ادمينستراسيون كتساوي 90,000. إذا حنا خرجنا ادمينستراسيون. أنا نغلق باش تشوفوها هيا. دابا ناخد الندمة الثانية entretien كتساوي هي 132,000 على 130,000 نزيدو عليها زائد 0,02 ونضربوها في 90,000. هاي 0,2. إذا 0,0 كتجي 18,000. إذا هادي 18 زائد 132 كتجي 150,000. إذا حنا خرجنا. دابا غنوليو من هادي نحيدو هادي غتصنتو عليها entretien ادمينستراسيون. شحال ادمينستراسيون مع ادمينستراسيون غتخرج هادي هابطة بحال لي كانت باش ما هي 10. إذا ادمينستراسيون مع شحال خرجنا لادمينستراسيون هي إلا خرجنا الأولى راه هي ادمينستراسيون كتجي 90. إذا ناقص 90 هانا فين نضربها في 20% كتساوي 1000
و800 10 9000. إذا 18000 9000 10% 9000 في 40 تجي 36000 و30 تجي 27. نشوفو هادي إذا شحال خرجتنا راه عاقلين ليها. نشوفوها 150 1 2 3 هاهي هي اللي خرجت الأخرى راهي 150,000. إذا كتساوي هنايا شحال 10%. 10% كتجي 15,000. 15% كتساوي 22,500 و30% كتجي 45,000. 45% يعني 150,000 ضربة في 45% كتساوي 67,500. فوالا أون تيرميني أن ناجوتي 75 زائد 15 ناقص 90 كتساوي 0. هادي كتساوي 0. أنا 132 هادي 10%. هادي راه قلناها 18,000. نعاودو الكالكول. إذا 18 كتجي 150 ناقص 150 0. إذا هادي 18 500 زائد 9000 زائد 22 500 شحال كتساوي 50,000. وهادي 967 36 45 كتجي 1,048,000 و3 زروات. وأخيرا 67 500 زائد 27 زائد 161 250. فوالا on a terminé. Maintenant نقراو l'exercice. Un dirham de matière achetée. إذا نمشيو للأشا نشوفو. هيا acheté نديرو 2500 في 65,6 ونزيدو عليها 6000 في 6 ونخرجو كل وحدة تحت الطابلو باش نعقلو عليها. إذا نديرو الكالكول. عطلتو عليا ديما نديرو الكالكول تحت الطابلو. نديرو هنا تحت الطابلو باش نعقلو عليها ونديرو. شني عندنا أبروفيزيونمون ونديرو النقطة. ولا هادي نديروها بأن أجوتي باش منكتبوش الكلمة كاملة. نديرو 2 نقاط ونشوفو الكالكول شحال شرينا. قلنا نفتحو القوس نعاودو هنا نشوف لاشا. 2500 في 65,6 زايد هادي 6000 في 6 2500 فاين في 65,6 نديرو القوس ونديرو زائد 6000 فاين 6 تساوي. نديرو 65 5,6 كتجي 164,000 ونزيدو عليها 36,000. هاهي كل وحدة بوحدة ونديرو المجموع 164 زائد 66 كتجي 200,000. إذا نديرو هنايا نديرو 200,000 ونديرو 50,000. 50,000 ضربة في 200 نديرو الحساب كتجي 0 فاصلة 25. غنشوفو أوردو ماندوف شني سميت لاتوليه. المهم اتوليه
نديرو صفقات ونشوفو اور دو مان دوفر أتولي هاهي اور دو مان دوفر. إذا شحال من اور هي 6650 زائد 6000 خمسة 10 صارت واحد هي 13000 15 وزائد هي 910 هادي 10 هي 11 إذا كتجي 13100. إذا نديرو لما نديرو القوس 6655 زائد نديرو الحساب 6655 و 6455 هادي 6445 نشوفوها كتجي 15 و10 و11 و13 13100. فوالا. إذا نشوفو شني عندي لاتولي دو. إذا شحال جات هنا 13100 13100. إذا نجمع التوتال هو 1,048,000 قسمة على 13100 كتخرج 80. نشوفو 100 درهم دو شيف دافير غنمشي لي فونط. هاهي لي فونط شحال عملنا 100 درهم. إذا نديرو 5000 ضربة في 265 نقسمو على 100 زائد 4500 ضربة في 400 نقسمو على 100 لأن قريب 100 درهم. إذا ندير شني سميت ديستريبيسيون. باردون ديستريبيسيون ونديرو جوج نقاط ونفتحو القوس لهنا عندنا الكالكول. إذا عندنا 5000 في 285 نشدو القوس ونزيد عليها نشدو القوس نفتحو القوس. إذا باش تفهمو لأن كاين مكيفهمشي غنقسمو هادي على 100 وعاد نزيد عليها الأخرى. شحال هادي 4000. شوف تأكد معقدش 4500 في 400. نديرو الحساب. إذا جات الأولى 14250 زائد 14250 والأخرى 18000 توتال كتجي 32250. فوالا. إذا نديرو التوتال ونديرو 32250 توتال 161250 قسمة كتجي 5. فوالا قلنا تيرميني. إذا دابا عندنا لو كور داشا. إذا دابا نصاوبو لو كور داشا. إذا الطابلو د لو كور داشا هانتوما فاهمينه. إذا نحاول نتراسي الطابلو ندير 14 ونتراسي الطابلو. الطابلو شني فيه 3 وهذا وهذا. فوالا وندير شني سميتو كور
هو داشا، ونسميه البرودوي الأول شنو نشيت العقل طوال. إذا خلطنا ولكن ماشي طوال أخرى تيوب، يعني شينا جوج المواد أولية. إذا اش كنديرو هنا كونتيتي هادي مفهومة، وهادي بري أونيتير هادي مفهومة، وهادي مونطون ام. إذا غنقلو هادي باش منبقاوش الأخرى نمحيوها، باش منبقاوش نكتبو بزاف، وهادي ماشي نمحيوها. إذا هادي إذا شنديرو هنايا لو بري داشا، فوالا نطيقو هادي شوية ونديرو الشارج ديريكت مكاينشي، إلى شارج ديريكت وشارج انديريكت. إذا نقلو هادو هنا باش منديروش الوقت، ونديرو هادي هكا شوية، باش يعني نعمرو نشوفو شحال شرينا. شرينا 2565.6، غادينا قبيلة هاهي. شتي إذا بلا غنقلوها إذا شحال شرينا 2500 فاين فين قلنا 65.6، شحال خرجتنا على قبيلة خرجناها، مبقاش نعاودو الكالكول 164,000. هادي في هادي هدا عاودوها إلا بغيتو، المهم عقل لي حسبتي متبقاش تعاود الحساب. الشارج ديريكت مكيناش، تقدر متكتبهاش صافي. غنديرو شارج انديريكت، نمشيو للطابلو. الطابلو شني عندنا فيه 200,000 ضربة صفر، هادي فيها جوج، فيها الحق الأولى والحق الأولى. إذا الحق الأولى هي 164,000، 100 فين غنضربوها في 0.25، شحال كتساوي؟ غنضربوها 164 في 25 كتجي 41,000. إذا شحال كتجي في الطوطال؟ 205. وهنايا كنهبطو هذا 2500 دائما. إذا شحال كتجي هادي قسمة على هادي 2500 كتجي 82. فوالا. إذا هادي كنسميوها باش منعاودش الكتابة كتسمى كوداشا، علاش؟ ديال الطوال. فوالا. غنديرو ميم شوز بحال هادي. إذا الأخرى غنقلوها 164 هي الأخرى كتجي 6000. إذا
هادي كود d'achat tube إذا 6000 في 6 شحال كتجي 36,000 وكنهبطو هادي الشارج انديريكت مكاينشي 30 مكاينشي شوفو لي الشارج عندها نشوفو حقا إلى الأخرى 124 فقط 200,000 ماشي 20,000 كتجي 200,000 صح حتى كتجي 36 في 6.25 إذا اش نديرو 36,000 فاين في 0.25 شحال ماشي تعطي كتعطي جو بونس 9,000 كتجي 9,000 إذا كنجمع كلشي إذا كتلقى 54,000 من هي كنهبطو 6,000 رقمنا وشحال كتعطينا 45 على 7,000 كتجي 7.5 إذا كنديرو هنا ركوب داشا ديال الدوال. نديرو هنايا إذا après la détermination du coût d'achat de toile et du tube إذا الطويل إذا merci de votre attention et jusqu'à prochaine séance إذا نسجلو في الفيديو الثاني الكمال. Fais attention travailler pour إذا إن شاء الله